كنت تحت الماء محاطا بعالم غريب، وفجأة رأيت شيئا يثير الرعب. كان يبدو كأنه رأس جمجمة مخيفة يتخفى في الرمال. في البداية اعتقدت أنه مخلوق شرير من عالم آخر، لكن بعد لحظات من التوتر اكتشفت أنه مجرد سمكة غريبة الأطوار. هذه الكائنات العجيبة تعيش في أعماق البحر وتستخدم تمويهها لتفادي المفترسات. كلما غصت أعمق كلما اكتشفت أسراراً جديدة. هل تصدق أن هناك مخلوقات يمكن أن تبدو بهذا الشكل؟ عالم البحر مليء بالعجائب، ولا يزال هناك الكثير لاستكشافه.